هذا البيت طابق أول، للي ما بيحب الطوابق العليا راح أعطيك بيت طابق أول شمالي غربي، شمالي غربي، 4 غرف ومطبخ ومنتفعات ومساحة 140 متر، طابق أول. شايف هذا هو البلكون الثاني، هي ما لها علاقة، هي البلكونة، هي البلكونة للبيت هداك، تمام. بعطيك هاي البلكونة. الكورنيش بعيد عنك 100 متر، كورنيش بعيد عنك 100 متر. شايف هذا شارع ال20، هذا شارع ال20. انت هلا بقصور شعيب، شايف البناية؟ البناية عم تتختم بأجمل تختيمات، ما شاء الله تبارك الرحمن. شايف ما أجمل البناية؟ فخامة معلم. خلينا نفوت على البيت هلا نشوف الباقي. يلا انا فرجيتك البناية من برا، فرجيتك الطابق الاول. بدك بيتين فوق بعض، عندك الطابق الاول هاد والطابق الثاني اللي فوقه، يعني بيتين فوق بعض بنفس التصميم، بنفس التقطيع، بنفس كل شيء. لا تقول لي هلا ابعث لي فيديو الطابق الثاني، نفس هذا بالضبط، تمام. هاي عندك اياها اكبر غرفة، شايف شلون؟ اكبر غرفة هي الغرفة الاولى، تمام. وعندنا هون الغرفة الثانية. فقط اللي بيفرق هذا البيت عن البيت اللي فوق انه هي مسكرة مقطوعة. هون بامكانك توصلهم مع بعض، بامكانك تسكرها، خلي كل واحد لحال، ما في اي مشكلة، تمام. هاي بابا الغرفة هون، والباب الغرفة الثانية كمان لحالها هون، تمام. هون عندنا المطبخ، وهي بلكونة المطبخ، ما شاء الله تبارك الرحمن. باب البيت بيجينا هون، هون عندنا باب البيت. اول ما حنفوت هون في عندنا التواليت والحمام مثل ما كنتم شايفين. بنيجي لهون، هي الغرفة الثالثة، تمام، ما شاء الله تبارك الرحمن. بنيجي عندنا كمان غرفة النوم، وشوف هاي، هاي بامكانك تعملها غرفة سجاد، شايف شلون؟ مساحتها كبيرة، يعني الكاميرا يمكن مبين صغيرة، تمام. غرفة النوم بامكانك تلعب فيها كيف بدك، يعني بامكانك تعمل بدل ما تجيب خزانة من خشب، بامكانك تعمل غرفة ثياب، بدل ما وينك تروح على الحمام هنيك، بامكانك هون تعمل حمام خاص للابوين، تمام. بامكانك تعمل عندك هاي المساحة، فساحة هون كبيرة، غرفة النوم كبيرة كبيرة، يعني حرفيا هدول بالاساس هني غرفتين، والغرفتين موصولات على بعض. بتريد تعملوا غرفتين، بتريد تعملوا غرفة، اللي بدك اياه بصير، تمام. سعر هذا البيت 75,000 دولار وبازار، تمام. والبيت اللي فوقه كمان 75,000 دولار وبازار، يعني البيتين مع بعض 150,000 دولار وبازار، تمام معلم. مساحة البيت برجع بحكي، مساحة البيت 140 متر، تمام. 4 غرف ومطبخ ومنتفعاته، أو 5 غرف ومطبخ ومنتفعاته، بتوصل بتقطع غرفة بدك إياها، تمام. المنطقة قصور شعيب، كورنيش بعيد عنك 100 متر تمشاية، تمام، يعني 5 دقايق تمشاية. شو فيك عندك كمان؟ البناية جديدة، مقاومة للزلازل. شو في عندك كمان؟ يعني عندك كتير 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 خيارات، حتى كمان اسانسير راكب شغال ان شاء الله. الله يسعد لي اياكم. لاي سؤال واستفسار بامكانك تتواصل معي على الرقم الموجود بال bio، وكان معك اخوك شادي المصري. لاي اعلان ولاي تسويق بامكانك تتواصل معي فقط لا غير.